اخوان، اليوم جيناكم بهاد الصويدين ديال النوايي. كما العادة كنشاركو معكم جميع المعلومات. اليوم تابعوا معنا الشرح ان شاء الله بحول الله. هذا هو الطويل ديال السيد، اللهم بارك. هادو جوج ديال le côté، هذا côté réseau. شوف معايا دابا التلاقيه كي دايرة، ما كاينش لعيب. الفرماجه كتجي مناقيه. من الاحسن كناخدو العبار، يعبر الناس اللي كتعبر ليا، من الاحسن تعبر من الحيط حتى الحيط باش كناخدو العبار exact. شتي الفرماجه كيفاش جات؟ اللهم بارك، كتجي ملاقيه، ماشي يبقى العيب. الا بقات العيب ما كتجيش الخدمة هي هذيك. خاص العود يجي ملاقي ديال الفرماجات، تجي 45 تجي دايرة مع الصالون كامل، باش الصالون تعطيه واحد يجي بارز يجي زوين كما كنقولوا. كما كتشوف معايا هذا هو les coins. النواير دابا هو اللي لاعب. علاش؟ حيت ما فيه لا نقش لا والو، فيه لون زوين وما كيطلعش في الراس. هادشي علاش الناس دابا ولاش كتمشي النوايا بزاف وركزت لينا على النوايا بزاف. كما كتشوفوا معايا راه كنشارك معكم دابا الصوالين ديال النوايا، ومازال خدامين في شي وحدين اخرين حتى هما ملي غادي يكملوا غادي نشارك معكم ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي كيقول لي راه كيعيطوا لشي نجار وداك الشيء وكيلقاو العبار ماشي هو هذاك، بحال نقول كيزيد عليهم ولا شي حاجة، انا غادي ندير لكم فيديو خاص بهاد الشيء باش ما عمركم شي واحد يقاولبكم في العبار، ونشرح معكم كل شيء باش حتى تعرف شنو كاين وشنو. حيت كاين اللي ما كيحيدش ليه الفرماجات، كاين اللي ما كيزيد عليه في ال métrage. انا غنشرح معكم كل شيء في فيديو خاص وماشي مشكل. هو هادشي اللي كاين. وكما كتشوفوا معايا هاد الصوالين طلع الله يبارك مولاه، ما ضربناش ليه l'éponge، ضربنا ليه غير العود حيت مازال هو باقي يقول بشوية بشوية عليه الله واخد الدار، باقي كيصلح فيها بشوية بشوية. وهادشي اللي كاين. حنا راه خدمة راه كتشوفوها قدام عينيكم. انا راه ما عندي ما نقول لكم على هاد الخدمة، كما كتشوفوا راه كلشي كيبان، خدمة brillant. الصباغه راه هي اللي مضروبة بالذهبي كما كتشوف معايا، والعود راه شوك، راه خدمة الله يبارك كما كتشوفوا معايا دابا.